السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، كنتواجدوا في مدينة جديدة قرب حي السلام، قرب جميع المرافق الإخوان، قرب دار الضمانة اللي في حي السلام. الموقع يا سلام. عندكم هاد l'appartement هادي اللي فيها 85 متر، عندها جوج الواجهات وجوج البالكوات وثلاثة ديال les chambres وجوج حماحم. الصالون تبارك الله، اللهم بارك. عندكم هاد ال séjour هذا تا هو كيتفرش. ال chambre الاول بالبلاكار ديالو، ال chambre الثاني كاين بالكون الاول وهذا كذلك فيه البلاكارات. اخوان ما فيها لا كريدي لا والو لا حتى حاجة. بلاصة disjoncteur اي fusible عنده الرقم ديالو هنا. هذا ال chambre الثالث كذلك بالبلاكارات ديالو. كان واحد البلاكار هنا حيدو مولاه، دار واحد الدخلة directe لل douche للحمام. دخلوا ملي غادي تشوفوها ان شاء الله بحول الله. ثلاثة ديال chambres، كل chambre فيه البلاكارات ديالو. المساحة الاخوان 85 متر. ها واحد salle de bain هنا، فيه دوش، الحمام الثاني. بالنسبة اللي قلت لكم الدخلة directe la chambre. عزكم الله. كاين مطبخ ب les placards ديالو، كاس تما. عندك باركو الثاني. بالنسبة لل parking ال sous-sol ديال الطوموبيلات كاين، ال sous-sol ديال الطوموبيلات كاين الاخوان، l'ascenseur ما كاينش. هادو العمارات résidence fermée، اللهم بارك. جوج الواجهات. ثمن الاخوان 54 مليون قابل للنقاش. اللي بغى يشوفها يتواصل معنا رقم 06 73 42 61 91 او 06 53 07 04 90. تحياتي لكم الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.